يلا تحياتنا الصباحية المتجددة، تحياتي المتجددة لك أيضا مريم. إذا هل السعال مريم هو حالة مرضية، حاله حال الإنفلونزا الموسمية ولا الزكام؟ هذا أهم سؤال نقدروا نطرحوه كونسيرنون السعال. السعال عرض وليس مرض. دونك هذه الحاجة اللي لازم نعرفوها. إذا عندنا السعال يعتبر سيمبتوم، عرض تاع مرض اللي رانا نعانيو منه. دونك الفكره العامه تاع كاع واش حنا نهضروا كيفاش يروح السعال سي اون تريتون المرض اللي جاب لي هذاك السعال فوالا، لكن نعم. يقدر يولي مزمن وهنا حنا نطرقوا نعم. اذا قبل ما نتعرفوا على انواع السعال، هناك من يقول انه السعال مفيد جدا، ولهذا ربما البعض من الناس عندما يكونوا بالسعله ولا الاطفال تاعهم يكونوا يعانوا من السعله ما يداويوهمش، يقول لك هذا ميكانيزم دفاعي للجهاز التنفسي، لابد اننا نسعلوا خلال فصل الشتاء للتخلص من الفيروسات ولا البكتيريا اللي تراكمت في جهازنا التنفسي. هذه معلومه صحيحه. السعال هو رد فعل تاع الجهاز التنفسي تاعنا وين يكون يطرد في هذوك الافرازات المخاطيه اللي يكونوا تراكموا في الجهاز التنفسي تاعنا كسوا العلوي ولا السفلي. دونك الميكانيزم هذاك باش نطردوا كما يقولوا هما الميكروب هذاك اللي راهم تراكم عندنا. دونك الجسم تاعنا يكون يخرج في هذاك الميكروب. علاش يقول لك دراري صغار تحت 3 سنين ما نمدولهمش السيرو كي تجيهم السعله، لانه سيرتو لي بيبي، لانه هذاك رد فعل وهكاك راهم يديفلوبي في لومينيتي تاعهم. دونك حنا كي نمدولهم السيرو واش نديروا لهم؟ هذاك السيرو يبلوكي لهم الميكانيزم تاع السعله، دونك يولوا ما يسعلوش، ما يجيهمش لونفي باش يسعلوا، يولوا ما يخرجوش هذوك كيما نقولوا حنايا لاغراس اللي تكون عندهم. نعم. يلا نروح مباشره لانواع السعال. السعال عندنا نوعين، عندنا السعال الجاف والسعال لا تو سيش اغراس، يعني اللي يكون مخاطي ولا كيما نقولوا اونتر بارونتيز اللي فيه النخمه. فوالا دونك اكرمكم الله. اكرمكم نعم. الله اكيد. دونك نبداو بالسعال الجاف. نعم. هي هنا يدخلوا الاسباب خاصه، وثاني نشوفوا باللي كي نكونوا اون غريب يبدانا جاف ومن بعد يولي فيه لاغريس. علاه؟ دونك الابرز الاسباب تاع اللي يخلونا السعله هذه تجينا هما سوا مشكل حساسيه كيما انت فريال عندك تعاني من حساسيه مزمنه على ما يبدو. ملي يدخل الخريف وانا في هذه الحاله مريم. فوالا هذا من اول الاسباب. الناس اللي تكون عندهم حساسيه للغبره، حساسيه للبرد، كليماتيزور نعم، وحساسيه الكليماتيزور لانه الغبره هو يمشي الغبره اليس كذلك؟ المكيف الهوائي يمشي الغبار. ومن جهه اخرى مواد التنظيف ايضا احيانا الانبعاثات هذوك الجهاز التنفسي تاعك ما يحملهمش. فوالا دونك هذا السبب الاول. هذا النوع تاع هذه الحساسيه، يعني النوع تاع السعله اللي يكون عندها جينيرالمون تكون لاتو سيش، يعني تكون ناشفه وترافقها حكه. جينيرالمون تحكك الحنجره تاعك، نيفك من فمك من الداخل تحسيه كاع يحك. ومام الناس اللي يحكوهم عينيهم هذوك كاع عندهم علاقه بالحساسيه. هذا النوع تاع السعله جينيرالمون يكون موسمي كما قلتي انت. عندي دي بيريود وين تخوالي هذه السعله تقدر تروح من 1 موا حتى ل 3 موا، ومولاها على بالو باللي سي دو اون اليرجي، عنده حساسيه من حاجه غبره ولا تاع لي بولان هذوك لي غراند بولان كيبداو يتفتحوا الناس يبداو يسعلوا. هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه تكون بسبب فيروسي وميكروب ولا اون بكتيري اللي تدخل الجهاز التنفسي تاعنا وتسبب لنا رد الفعل هذا اللي يكون السعله. مع كيما رانا دوكا في هذا الموسم هذه هو يعني الحكايه كاع راهي هنايا وين الناس راهم يمرضوا بالانفلونزا يشوبيو الفيروس H1N1 ولا بو امبورت، ويبداو مع الاول سعله تكون ناشفه. علاه يكون هذاك الفيروس مازالوا في لي فوا سوبيريور، يعني مازالوا غير في النيف في الفم، مازال ما هبطش بيان لي بومون. دونك هذاك الرد الفعل هذيك السعله الناشفه الكور تاعنا يكون يطرد هذاك لو فيروس. ابخي كي يدخل لي بومون تاعنا يقعد بيان كوم يلفو تتحول تولي هذيك من لاتو سيش تولي غراس. كيفاش نعرفوا باللي هاد السعله راهي اون ريلاسيون مع هاد الانفلونزا اللي رانا نعاني بها ولا مع هاد لا غريب؟ مع الاول في لا بيريود اللي تبدا لا غريب السمانه الاولى تكون مرفوقه بحراره، درجه الحراره ترتفع في 3 ايام الاولين، لكن ما تكملش مع السعله. خاطر دوك نهضروا تقدر تكون هذه الكومبليكاسيون تاع السعله. لو كان تكمل معاك
الحراره مرتفعه. دونك اليامات الاولين وهاد السعله تبدا تنقص مع الوقت كل ما تبدا تروح ليه هذيك لاغريب. كاين ناس رانا شفناها براهم لاغريب بصح ما زالت لهم عندهم السعله، يعني تقول لهم السعله هذيك مزمنه. فوالا كاين ناس مازال شوفوا واش نقدروا كيفاش نعرفوا بلي سي توجور اون ريلاسيون مع المرض اللي رانا به. تقدر السعله تقعد لي حتى 3 سمانات هكذا، وهذا سا ديبون المناعه تاع الشخص. انسان كبير ماشي كيما انسان صغير، الانسان اللي راهو ياخذ دي فيتامين يقوي المناعه تاعو ماشي كيما اللي ما راهوش ياخذ دي فيتامين. دونك السعله هذه تقدر تطول تكون توجور عندها ريلاسيون بلا غريب. ولكن كاين دي كومبليكاسيون وين لا المشكل يكون على مستوى الرئه. يقدر ناس اللي يعانوا خاطش السعال كاين هذا يكون بيريوديك تابع الحساسيه ولا انفلونزا، وكاين اللي كرونيك. كاين ناس على العام يسعلوا. دونك لازم نعرفوا باللي لا ما ولاتش عارض، ما ولاتش يعني عارض تاع حاجه سامبل. نعم. لكن يقدر يكون هذا مشكل كبير على مستوى الرئه. كاين تلف كاين ناس اللي يعانيوا من تلف رئوي وما على بالهمش غير يسعلوا، دائما يسعلوا. يعني انا حقيقه كانت عندي صديقة ربي يرحمها إن شاء الله يا ربي، صغيرة يعني 26 سنة فقط، وين كانت تعاني من السعال المزمن. يعني كانت تسعل في كل وقت، وأحيانا تلحق بها سعلة أنها تتغم ويروح لها سفن حتى تخرج للطاقة تنفس. يعني السعلة بزاف ناس يستهزوا بها، لكن بعد القيام بالفحوصات اللازمة والإجراءات تبين أنه كانت تعاني من سرطان الرئة. نعم. وكي راحت هي تشخص الحالة تاعها كان تطور. نعم. وكان انتشر في الجسم تاعها، وكان من المستحيل انها تتلقى. نعم. انه الاطباء يتحكموا فيه للاسف الشديد. وهنا تظهر اهميه هذه المواضيع، لازم نوعي المشاهدين. نعم. هناك الكثير من التفاصيل مهمه في هذا الموضوع ما نستهزاوش بها. بالطبع. دونك قلنا احنا الى ديباساتنا 3 سيمين سي بون، ما عندهاش علاقه ماكسيموم كي تطول 3 سيمين 3 أسابيع تولي ما عندهاش علاقه بلا غريب. نعم. صح مريم. ايضا بعض الحالات يعني خلال جائحه كورونا اللي كانوا اصيبوا بفيروس كورونا وقعدت لهم السعله لاشهر. توافقين الراي؟ هذيك كيما نقولوا احنا فيروس كوفيد سي ليكسيبسيون، فيروس جانا جديد، استثناء فيروس جانا جديد. وما كناش نعرفوا مليح لي سيكال، يعني واش راح يخلي لي مور ما يروح هذاك الفيروس. كاين بزاف كاين ناس مام الحاسه تاع الذوق والشم تاعهم خدات دي موا باش ولات. دونك كاين بعض الفيروسات اللي التاثير تاعها على الجسم يكون مختلف، لكن هادو سي دي زيكسيبسيون اللي على بالنا بهم. دوك احنا الكوفيد على بالنا بلي الناس طولت فيهم السعله. كاين ناس قاس لهم حتى عينيهم، نقص لهم لافيو، كاين ناس نقص لهم المناعه. نقص اكيد المناعه هذيك بزاف ناس عانوا. مازال الناس دوكا مازالهم ياخذوا لي فيتامين تو باش يغارديو هذيك المناعه تاعهم. هذه على بالنا بها. لكن في الحاله العاديه حكمني غريب وقعدت غير نسعل سي با نورمال. ما عنديش لا غريب وراني نسعل سي با نورمال. دونك قلنا يقدر يكون تلف رئوي، يقدر يكون اشاره لسرطان الرئه، يقدر يكونوا ثاني الناس يعانيوا من الربو مع على بال الحساسيه. كي تبداني انا كنكون هكا اليرجيك وجو تخيت با جو تخيت ما نعالجهاش وجو لاس طومبي. الحساسيه سي كوا القصبه الهوائيه تضيق. دونك انا القصبه هذيك تاعي كي راهي تضيق ودائما رانا اكسبوزي لهذاك المسبب تاع الحساسيه. مع الوقت لو كان انا جو تخيت با ما ناخذش لي زونتي استامينيك اللي يعاودوا يوسعوا لي القصبه الهوائيه، مع الوقت ما تعاودش توسع وهذا ومن بعد نطيحوا في واسمو الانسداد. يعني فوالا هذاك الانسداد الشعب التنفسيه. فوالا ماشي تتغلق مي تضيق. دونك كي تضيق وانا ما نمدلهاش واش يعاود يفتحها دقيقه تقعد هكاك، بعدا نروحوا نولوا نعانيو من الربو. الناس اللي يعانوا من الربو يولي عندهم هذا السعال المزمن. نعم. وضيق في التنفس. نعم. يلا نتعرفوا على المضاعفات مباشره. مريم، المضاعفات يعني تحدثتي على المضاعفه، يعني المضاعف الاول نعم. قلنا يتحول لنا الى الربو. قلنا كذلك حاجه لازم يعرفوها الناس اللي عندهم ليبرتونسيون، اللي عندهم ارتفاع ضغط الدم. نشوفوا باللي دائما يستعلوا. لازم تعرفوا باللي الادويه تاع ارتفاع ضغط الدم تسبب سيرتو في الليل. الناس اللي عندهم لاطونسيون يشربوا دواء من الليل. انا ما غرومر جده تاعي عندها هذا المشكل في الليل يحكمها ساره تقول لك علاه تحكمني في الليل؟ علاش تحكمنا غير في الليل؟ لا غير في الليل. فوالا هي شغل تتقلق منها. مي الله غالب الناس اللي يشربوا ادويه ضغط الدم يكون عندهم هذا المشكل تاع السعله نتيجه لهذوك الادويه اللي ياخذوها وين تسبب لهم هذاك اللون في تاع السعال. تكون السعله تاعهم باش نعرفوها بالليل اللي عندها علاقه بلاطونسيون تكون ناشفه وتحكمهم سيرتو في الليل. دونك هذه عندها علاقه بالادويه. كذلك الناس اللي يعانيوا من مرض القلب وما على بالهمش يقدر يكون عندهم ضعف في عضله السعال
مزمن. هذه مشكل صحي كبير اللي هما ما على بالهمش، يسعلوا دائما سيغتان مومون لازم يشوفوا كارديو. كاين ربما بعض الرجال اللي يدخنوا يقول لك على جال الدخان، هي ما عندهاش علاقه، ليس كذلك؟ عندها علاقه اكيد. لا هو يكون ربما من بين الاسباب، لكن يقدر يخبي امور اخرى. اكيد يخبي امور كبار، منهم قلنا ضعف عضله القلب، سعله التدخين، هذه سعله المدخن كذلك راهي مشكل كبير. الناس اللي يدخنوا، العفو، هضرنا على الموضوع الحساسيه سبحان الله، قانون الجذب، جذبتي معليش. قلنا ثاني الناس اللي يدخنوا ثاني يكون عندهم سافا فيغ كومبليكاسيون تاع المشكل تاع السعله، راح يسبب لهم التهاب القصبات الهوائيه، دونك حيولي عندهم سعال مزمن. هذه ثاني سي اون كومبليكاسيون تاع السعال. كي نشربوا الماء يلا يروح السعال ولا يقعد مريم؟ انا نشرب لي تاع الماء في المباشر ما يروح بتراش ساعه. لا يعني شوفي اذا مازال اكسبوزي للغبره ما عندهم يدير لك الماء. صحيح. يلا تحدثنا على وقتاش يكونوا هاد المضاعفات. يقدر هاد السعال يكون دليل على اصابتنا بالسرطان لا قدر الله. اكيد قلنا السعال كيفوت مانيش مريض، ما عنديش لا غريب، ما عندي حتى مسبب حساسيه، وهاد السعله ما راهيش تحبس، اني نسعل طول طون، هنا جو دوا اكسبلواتي، لازم نروح نحوس واش عندي لداخل. يقدر يكون سرطان الرئه، قلنا يقدر يكون تلف رئوي، يقدر يكون مرض قلب، يقدر يكون ربو، دونك الفو اكسبوزي. وثاني المشكل ثاني راهو في التخاتمون، نروحوا نبداو نهضروا على الدواء. نعم، لكن قبل ذلك مريم رجاء فقط نذكروا المشاهدين بامكانيه التفاعل معنا على المباشر. تقدروا تتصلوا بنا على الرقم الظاهر اسفل الشاشه، تقدمه لنا هاجر يعني ترافقنا اليوم في الاخراج، اذا 023 71 92 71. اتصلوا بنا، يعني عندنا وقت باش نستقبلوا مكالمه ومكالمتين هاتفيتين، اذا اتصلوا بنا طرحوا الانشغال تاعكم فيما يخص موضوع اليوم اللي هو السعال. اذا كنتوا تعانوا من السعله، ما حبتش تروح ولا عياتكم وما الى ذلك، اتصلوا بنا وطرحوا السؤال تاعكم. يلا نعاود نولي لك ايضا مريم، قبل ما نروحوا للعلاج ايضا نعرفوا انه المراه الحامل تتراجع المناعه تاعها خلال فتره الحمل، تقدر تعاني من السعال. اكيد تقدر تعاني من السعال، بما انه المناعه تتراجع، دونك نعم. لا بوسيبيليتي تاع تاخذ ميكروبات وتاخذ فيروسات تكون اعلى. واغلب ابرز الاعراض تاع الناس اللي ياخذوا الفيروسات في الجهاز التنفسي تاعهم هي السعال. دونك سي نورمال الجهاز السعله، ولكن المراه الحامل لازم تكون برودونت، يعني تاخذ حذرها في الادويه اللي تاخذها. نعم. كي جهاز السعال كاين دي ميديكامون شيميك، وكاين بمكونات طبيعيه وبمكونات كيميائيه، والزوج يقدر يكون خطر بالنسبه الزوج يقدر يكون خطر، تكون عندها المشكل تاع السعال ولا ميم لا غريب، يفو جامي تاخذ دواء وحدها. صحيح. والمراه الحامل يقدر يعني يتطور عندها ما يعرف بربو الحمل، كما يعني سكري الحمل تقدر ايضا يكون عندها هذه الاعراض. يلا مريم نستقبلوا مكالمه هاتفيه. صباح الخير. نعم صباح الخير. صباح النور يا بنتي، ما تجوزتيناش؟ لا رانا جوزناك. صباح الخير. السلام عليكم. صباح النور بنتو. صباح الخير، مرحبا بك. بك وسهلا بنتي، والله ينوركم ان شاء الله، وبارك الله فيكم بنتي. تعيش، طول في عمرك. عندك عرفنا بنفسك وطرحنا سؤال. ما شاء الله عليك، ما شاء الله بنتي. تعيش ربي يحفظك. انا مدينه البوليده بنتي. مرحبا بك وتحيه الناس البليده. صح بنتي، ولادي يعيش بريسيز. ولادي يعيش، هيا تحيه حاره لهم وهما ضيوفنا دائما في الاستوديو. انا عندي دائما في نبوشي حاشاك والسعده من ذاك تجي، ما ندخن ما والو ولا طونسيون. عندك الانف تاعك يعني مسدود. دائما نبوشي، دائما نارين نبوشي دائما، يعني ممكن دائما. عندك سؤال مريم؟ ما دير والو، ما تاخذ حتى ما ديرش لودمير. انا عندي ايبر طونسيون. ابار دوا تاع ليبرتونسيون، يفك ما دير له والو، ما ديرش ما ندير له والو بنتي، من ذاك ندير لي تيزانه نبخر بالتيزانه وتربح. هذا ما كان. وكي تبخر بتيزانه تحسو تفتح شويه ولا والو؟ نحس العروق في مخي شغل، نحس به من الداخل كاع ما شاء الله. يلا نغشي. الصباحي وهذه الطاقه الايجابيه اللي الله ينوركم.
تعيش موفق ان شاء الله. معك شوابيه لا فامي. تعيش ايوه وصلت صحة تحيه يا اكيد. ربي يعاونكم ان شاء الله. صحة شكرا شكرا. المشكل تاع الناس اللي يكون يفهم دائما مسدود هو تابع للحساسيه. لازم نعرفوا باللي كاين ناس وانا وحده منهم عندي حساسيه تقريبا من كلش. دونك ما الحساسيه تاعي ماشي موسميه، خاطر كل موسم كاين حاجه نتحسس منها مغلوق. لانه نعم. نعاني من عندي الحساسيه تاع الريحه تاع البارفان اللي نديرو، الحساسيه تاع الغبره. دونك هو يقدر يكون هكذا ثاني. يعني العفايس يسببوا له الحساسيه راهو اكسبوزي ليهم دائما، ما يقدرش يتجنبهم. دونك على بها نيفو دائما نبوشي. الحل سي لي زونتي هيستامينيك، مضادات الحساسيه. كاين دي غوت اللي لازم ياخذهم من عند الطبيب ياخذهم اكيد. هذا واش راني حابه نقول. كاين دي غوت وكاين ميم اقراص، بصح ما نقدروش ناخذوهم من راسنا، لازم نروحوا عند الطبيب وهو يعطينا على حساب الحاله وعلى حساب الحساسيه اللي عندنا، يدير لنا تيست ويعطينا الدواء المناسب. اون اتوندون يقدر دائما يشل النيفو بلو دماغ الماء البحر هذاك. نعم. يساعدوا باش والأسوأ انه كل هذه الاعراض يعني سواء السعال ولا حتى انسداد الانف في الليل، يعني غير نحطوا راسنا على المخده علاه ربما الوضعيه. عندنا 3 اسباب. السبب الاول هو الوضعيه، لا بوزيسيون هذيك تزيد تغلق لي فوا ريسبيراتوار، شغل تزيد تضيق تصعب التنفس. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه في الليل المناعه تاعنا تنقص. لازم نعرفوا باللي في الليل تنقص تاعنا المناعه، دونك يزيدوا الاعراض. علاش المرض يزيد في الليل؟ الحاجه الثالثه اللي عندنا هذوك الحشرات التي لا ترى بالعين المجرده اللي يسببوا لنا الالرجي، يكونوا جينيرالمون علاش يقول لك كل صباح نخرجوا للفراش للشمس ودوك الشتاء ما كاش الشمس. دونك هذوك الحشرات لا ترى بالعين المجرده ما تتكاثر، دونك يسببوا لنا بلوس دالرجي. دونك على بها السعله والعطيس للاسف. يلا نستقبلوا مكالمه هاتفيه اخيره، لكن قبل ذلك نتعرفوا على طرق العلاج. طرق العلاج احنا قلنا عندنا دو تيب، عندنا نوعين تاع السعله الناشفه واللي في لاغراس. دونك عندنا نوعين تاع الادويه، عندنا ولا لي سيرو. عندنا تاع بالنسبه للاتصال كاين عندنا اتصال. فقدي لي خلاص اللي تعرفي لغه الجسد تاعي نعرفها. تفضلي فريال. يلا نستقبلوا مكالمه هاتفيه. صباح الخير. الو صباح عليكم. صباح الخير مرحبا بك. يسلمك اختي عزه، واش راكم؟ راكم ملاح؟ والله غير بألف خير. تعيشي. ربي يحفظكم على هذا الحصه، بارك الله فيكم. والطبيبه نحييها بزاف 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 باسكو دائما تفيدنا بهذه المعلومات. الله يسلمك. تعيشي. عندك سؤال؟ بون عندي سؤال على وليدي في عمر 14 سنه. نعم. ملي كان صغير 5 سنين كان يشرب دواء تاع حساسيه حتى لحق 11 سنه يشرب تيفان، ومن بعدك حبست له انايا دواء صاي، قال لي طبيب صاي نحبسوا له. ومن بعدك من لحق لي 13 12 13 رجع كل يوم يسأل 14 سنه من ديتو قالوا لي ما عندك الحساسيه اللي كانت فيه شغل كما نقولوا زادت عليه، اللي زادت له هذاك له هذا شغل ما كملتيلوش. مي دوكا راهو يشرب في الدواء تاع حساسيه لغاتين ويدير في واحد البومبا 3 شهور بك راهو يستعملها غير 3 شهور. بودي كروت عفسه هكا بدي هكا عفسه يستعملها. مي غير يحبس ديك الزوج يبدا يسعل، يسعل هذيك في الليل ولا مع الصباح. وانت يعني راكي حابه وشنو هو التساؤل تاعك في بارابور المشكل؟ التساؤل تاعي انايا خفت من هذه الحساسيه، اسك حاجه تخوف باسكو السعال تاعو من يسعل تحسي في شيخ كبير راهو يسعل. نعم. انا درت له راديو على صدره، درت له كلش، قالوا لي ديك الحساسيه تاع بكري. هي اللي شغل الحبس عاودت رجعت له. مي انا دوكا علاش غير يحبس ديك البومبا تاع هي ماشي تاع لازم قالت يستعملها 3 شهور وخلاص. نعم. وقاعد غير ينساها ما يديرهاش نهار الزوج. نعم. نصيبه في الليل يسألوا عنده سعله تاع شيوخك شغل ماشي سعله خفيفه. نعم. وقاعد معنا سؤال واضح. ممكن ربي شافيه ان شاء الله. الصوف جميع حاجه قالوا لي نحيها له ونحيتها له. الشفاء العاجل. شكرا. الشفاء العاجل ربي شافيه ان شاء الله. الله يحفظك ان شاء الله. يعطيكم الصحه بارك الله فيكم. يلا
هي راهي هضرت وجاوبت. المشكل كاع وين كان كي بداتوا الحساسيه كما قلنا في البدايه في ريال، بداتوا الحساسيه بدات تعالجها من بعد حبست. كي حبست فاقم الوضع، مسببات الحساسيه كانوا كاين، دونك القصبه الهوائيه كانت تضيق فوالا ما كانش باش يفتحها، دونك رجع عنده الوضع مزمن، رجعت عنده حساسيه مزمنه. دونك علاش هذيك البومبا هذيك وشنو تاعها الدور؟ تفتح له القصبات الهوائيه، دونك هو غير يحبسها يعاودوا يضيقوا. دونك شغل القصبات الهوائيه تاعو خداو هذيك لا فورم اللي كانوا قعدوا بها دي زاني هما ضيقين، دونك على بها بدا يديبون دو هذاك الدواء اللي راهو ياخذو. هي يعني ما راهوش مشكل خطير، ولكن لازم تبعوا لفتره زمنيه طويله. نعم، تبعوا تكمل تواسيلو البومبا ما تحبسهاش. لا دوكا تكمل 3 موا ومن بعد نشوفوا يقدر يولي ديبوند، يقدر تولي البومبا هذيك دايما. نعم يقدر يولي له ربو، يعني يقدر يولي له ربو. دونك لازم تتجنب كاع مسببات الحساسيه تاعو وتبع له هذاك لو تريتمون باش ما يوليلوش ربو. نعم ان شاء الله. شوفي مريم، علاج السعال ربما الامور الموجز، لانه طرقه يعني المشاهده الموضوع مهم جدا اللي هو البومبا، رغم انه ماشي موضوعنا نهار اليوم، لكن الكثير من الاطباء يعني يوصفوها الاطفال خاصه اقل من 3 سنوات لا اقل من 6 سنوات، يعني للوقايه من الربو، يقول لك نداويهم قبل ما يكبروا باش هكذا ما يولي لهمش هذيك الحساسيه، ما توليش ربو مزمن ويعيشوا به. لكن بزاف اولياء يحبسوهم، كاين اطباء يقول لهم لا ما عندهاش يعني داعي، وهذا الدواء ما عنده حتى نجاعه، ونشوفوا انه الاولياء يقعدوا مبحرين بين الاطباء. يعني هذا هو واش لازم يعرفوا، واش لازم يعرفوا الاولياء كو سي لو كا باغ كا، ماشي واحد راهو يديرها دائما ولا راح تحبسها. كل واحد وحالته، دونك وسا ديبون التقدم تاع الحساسيه في الجسم تاعو. دونك اذا انسان عطينا له البومبا والطبيب ابخي 3 موا قال لي يحبسها، معناتها خلاص ما راهوش محتاج ليها. واحد اخر يكون القصبات الهوائيه تاعو مازالهم يحتاجوا يلحقهم هذاك الدواء باش يتوسعوا. دونك سي لو كا باغ كا، ما لازمش هذاك حبسها سمانتين حبس واحد فوالا سي ريلاتيف. هذا واش لازم نعرفه. لكن الاطباء ايضا كاين اختلاف كبير للاسف، نخصصوا لها عدد كامل، لكن اكيد ان شاء الله. وصلنا لعلاج السعال. دونك العلاج قلنا يكون على حساب نوع السعال، لا كان السعال جاف ولا كان عندنا فيه افرازات. نبداو بالنسبه للسعال اللي فيه افرازات، هذوك لي سيرو اللي يتمدوا المحاليل اللي نشربوهم واش يديروا، الخدمه تاعهم وشنو؟ هذاك البلغم اللي يكون داخل العالق تفككوا سافا فلويدي، هذاك البلغم اللي يكون عندنا باش نقدروا نخرجوه. واش ثاني ويزيدوا لنا، علاش يقول لك كي نشرب السيرو تزيد لي السعله تقوى عليا ماشي تنقص لي؟ علاه؟ باسكو هذا هو الهدف تاع هذا السيرو، يقوي لك هذيك السعله باش يخرج هذاك البلغم اللي يكون راهو رطب ولداخل، يخرجوا كي يخرج كامل اون فا سي سونتير ميو. دونك هذا الدواء الاول. الدواء الثاني تاع السعله اللي تكون ناشفه. السعله اللي تكون ناشفه عندنا نوعين تاع دواء، عندنا واحد اللي يكون فيه لي زونتي هيستامينيك مضادات الحساسيه، والثاني اللي واش يدير سنترال، واش يعطي له اشاره باش ما يزيدش يمد الامر باش يجينا هذاك لونفي تاع السعله، يحبس لنا هذاك لو ميكانيزم تاع نسعلو. دونك لازم نعرفوا بلي هاد النوعين هما شيميك، يعني مخدومين بمواد كيميائيه، عندهم اعراض جانبيه سورتو لي زونتي هيستامينيك واللي في سنترال. دونك المضادات الحساسيه معروفين لي سبب، علاش يقول لك ما نشربوهمش بوندون لا جورني، ولا باسكو يسببوا يعطوا الانسان هذاك لونفي تاعو باش يرقد. دونك الناس اللي يسوقوا ولا يخدموا صافا صعيب عليهم، وعندهم ميم كاين الناس اللي يسببوا لهم النساء يسببوا لهم ان ديزيكيليب هرمونال، دونك عندهم اعراض جانبيه. ثاني كذلك بالنسبه لتوسكي سيستم نيرفو سنترال سي ديكونسيي، حنا ماذا بينا ما ناخذوهمش. وكاين تفكرت الدواء راهو نورمالمون سمعتوا به مشاهدينا، بصح انا نعاود نفكركم بيوكاليبتون الخضر. يا اخي خرجت اون نوت باللي نوقفوا صابوا باللي فيه ماده مضره وباللي كامل نحبسوه هذاك السيرو، بس كاع كنا شكون اللي ما عندوش في الدار قرعه سيرو خضره هذيك معروف اللي يقول لك اباز بالاعشاب هذاك
كامل، ميم اللي مازال عنده ولا اللي ما سمعش بهذه المعلومه يتخلص منه يديه الفورماسيون اللي قريب له ولا يرميه كاريمون. لكن من ممنوع تزيدوا تشربوه وتقول علاش يقول لك هذاك ملاح، هذاك واش يدير يحبس لو ميكانيزم تاع السعله، دونك يحبس العرض بصح ما يتريتيش المشكل. دوك الواحد يكون نورمالمون يسعل باش يخرج، يحبس يولي ما يسعلش ويقعد له كلش لداخل. دونك على بها هذا النوع تاع الادويه شويه ديكونسيي تاع السعال. كاين ناس ما يحملوش السعله يعني، دونك ناخذوه. مي عندنا تخوازيام سوليسيون يعني الحل الثالث توسكي فيتوثيرابيك، راهم متواجدين كيما معروف زيكوف هذاك اباس دو بلانت، راهم يقولوا له كي الناس الكبار يقول لك السيرو تاع الكاليتوس هذاك هو. دونك اباس دو بلانت وين لي زيفي سيكوندير ولا الاعراض الجانبيه يكونوا بزاف قليله والنتيجه تاعو تكون مليحه. واش نصبروا عليه شويه اكيد رابيد كيما تاع حاجه شيميك، لكن الاعراض الجانبيه يكونوا قل والفائده تاعو تكون يفتح لي القصبات الهوائيه ويساعدني باش نخرج هذاك البلغم اللي يكون عالق عندي لداخل. يعطيك الصحه مريم، شكرا جزيل الشكر لك على كل هذه التفاصيل